شو نمط الصورة؟ لاعب. طيب رح نلعبها بالمقلوب، معك إمكانية إنك تجاوبي على سؤال غلط من أول 4 أسئلة فقط. okay. تمام. هل اللاعب يلي بالصورة هو لاعب حالي؟ لا. معتزل يعني. هل اللاعب يلي بالصورة هو لاعب أوروبي؟ لا. طيب هل اللاعب يلي بالصورة حقق كأس العالم من قبل؟ لا. له لا. يعني طيب هل اللاعب يلي بالصورة حقق الكرة الذهبية من قبل؟ لا. لا هيك صعب كثير. رح احاول شوي احلل افكاري. هلا هو لاعب معتزل غير اوروبي، ما بعرف اذا هن صح ولا لا اصلا، بس رح افترض هيك. ما حقق الكرة الذهبية ولكن فاز بكأس العالم. خليني اعطيك اللي عم فكر فيهم. ممكن يكون بيليه حقق كأس العالم بس ما فاز بالكرة الذهبية. ممكن يكون مارادونا نفس الشيء. من جيل البرازيل ممكن يكون روبرتو كارلوس. لا، خليني افترض بانه هو لاعب اوروبي، او الجواب الغلط انه هو اوروبي. مالديني، ممكن يكون اللاعب الرابع مالديني. هل هو واحد منهم؟ لا. ولا واحد منهم؟ ولا واحد. سؤالك الأخير. حاول شوي أغير الاتجاه. هل اللاعب يلي بالصورة هاد لعب بالكلاسيكو من قبل؟ ايه. طيب ممكن يكون لاعب حالي على فكرة، كثير عم يصير فيها خيارات. راح أشير، راح أعتبر إنه هو لاعب حالي ما له محقق لا كرة ذهبية ولا كأس. هل اللاعب يلي بالصورة هو رودريجو؟ لا، فينيسيوس. خسرت. كثير قربت، بس كنت بعيد كثير وقربت. كثير. بس على فكرة فينيسيوس أنا مفكرة إنه أخذ الكرة الذهبية. لا ما أنا آخذ. بس هو بيستحقها صراحة.